الليل هو أكثر مخلوق من مخلوقات الله عز وجل، أقسم الله عز وجل به في كتابه الكريم. والله سبحانه وتعالى عظيم، لا يقسم إلا بعظيم سبحانه. وهذا الليل فيه أعظم لحظات اليوم والليلة، وهي الثلث الأخير من الليل، وقت تحقيق الأماني. يا سلام. الثلث الأخير من الليل بالذات هذا أنا أسميه وقت تحقيق الأماني. الله سبحانه وتعالى يتنزل في كل ليلة نزولا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه إذا بقي ثلثها الآخر، ثم ينادي عباده: هل من سائل فأعطينه، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. فأعظم ما يقضى به هذا الليل وهذا الوقت هو الوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.